بسم الله الرحمن الرحيم. دونك جاتنا اليوم تلفزة تليفون كنتم تشوفوها لاني هيك. فوالا تلفزة تليفونكم 43 بوس فول اتش دي فيها تي ان تي. دونك التلفزة هذي كما قال صاحبها سكتت فرد المرة، دونك ماش وكين ريبونس حطوها في الضوء مفما حد شي. دونك باش نحلوها ونشوفو شنو المشكلة متاعها. دونك هذي الكارتة، كارت الاليمونتاسيون. دونك البريز محطوط في الضوء، ننزل على البوطون فوالا مارش فما حد شي اوكين ريبونس. دونك شنو نلاحظو هناك؟ دونك عندنا الاليمونتاسيون باش تدخل منا، دونك عندنا اللي فلتر، عندنا البون ريدريسور لهنا باش نثبتو طونسيون في لونطري نتاعي على البون ريدريسور. دونك عندي لونطري نتاعي نورمالمون لنا اي فوالا لن. دونك تشوفو لهنا اللوطة، نحاول نشد هكا، ما عندي حتى شي في لونطري. دونك الضوء موجود مي على لونطري نتاع البون ريدريسور ما عندي حتى شي. دونك نورمالمون باش نلقى فيزيبل لهنا محروق، فيزيبل في البارتي هذيا محروق. دونك فوالا هذايا الفيزيبل لهنا. دونك سكو سيور عندنا الفيزيبل لهنا محروق. دونك هذايا الفلتر، بون ريدريسور، فلتراج، وبالتالي دونك هذي كل بارتي اليمونتاسيون ديكوباج باش يخرج لنا طونسيون كونتينيو نتاعنا لهناك ديزيري حاجتنا بها. داكور. دونك حاجة بركة باش نثبت علاش تحرق لنا الفيزيبل، باش نثبت في البارتي، باش نحط كونتينيتي، باش نثبت في البارتي في السورتي نتاع البارتي دي سي. دونك السورتي دي سي نتاعي نورمالمون باش تكون بلوس منا فوالا. معنديش كور سيركوي، معنديش حاجة، نجم يكون راجع من البارتي دي سي باش يحرق لي البارتي لونطري نتاعي. دونك عندي لنا سامحوني. دونك فوالا تسمعوا في الواحد. دونك عندي نورمالمون عندي ان كور سيركوي في البارتي دي سي. فوالا كور سيركوي فرون. دونك نحاول نفهم مع بعضنا السيركوي. دونك سكر الضوء. دونك باش تدخل الاليمونتاسيون اي سي من هنا، باش تتعدى على الفيزيبل الترميستونس. دونك هذا كل بارتي فلتراج لي فلتر. دونك بالتالي باش تدخل على البون ريدريسور، بالتالي عندنا البارتي فلتراج، عندنا لهنا الموسفيت نورمالمون سي الموسفيت هذا باش تحكم لنا في الاون اوف تاع الترانسفو هذايا الاس ام بي اس. عندنا لهنا درايفر لوبتو كوبلور اللي هو دونك باش يميزير الكورون من هنا هكا. باش الدرايفر هذا يتحكم ابارتير من الجيت، هذه الجيت نورمالمون اون اوف باش يحلو على يسكر الموسفيت متاعنا هذا. لي ديود دو بروتكسيون انسي دو سويت، بارتي بروتكسيون هذه على لنا فوالا سورس و درين. دونك تراديسيونيل. دونك الكور سيركوي فين ينجم يكون؟ نورمالمون كور سيركوي باش يصير كالكو بار لهنا اللي هو تصير كور سيركوي لنا. دونك بارتي دي سي رجعت على البارتي ا سي تحرق الفيزيبل. دونك نثبت نورمالمون هذا قلنا جيت دران سورس باش نثبت لهنا هيك اسكو عنديش كور سيركوي. فوالا عندي كور سيركوي بين الدران والسورس. دونك جو بونس كونو
عندي الموسفيت هذايا متاعي تضرب، صار كور سيركوي اللي هو رجع لي على البارتي اسي. دونك باش نحاول نحيو هذايا نزيدو نثبتو اسكو موجود عندنا كور سيركوي مازال ولا ونبدلوها ونركحو نبدلو الفيزيبل متاعنا. دونك نحينا الموسفيت ها هي نحيناها، نثبتو اسكو مازال عندنا الكور سيركوي ولا طبيعة. فوالا دونك بك لقيناها بين لنا فوالا ولنا فوالا لأنه لنا فوالا ما فماش كور سيركوي. تنحى الكور سيركوي كيف كيف بين البلوس والموا نتاع السورتي نتاعنا فوالا كيف كيف ما فماش. شوفو مفماش كور سيركوي. زين نثبت في المواصفات نتاعي نشوفوها اسكو فيها كور سيركوي ولا. دونك كيما هكا فوالا فوالا هما كور سيركوي. دونك هذا هو نبدلو المواصفات نتاعنا هذه ونركحو الفيزيبل. هذا هو. دونك هذا الموسفيت دوريجين نتاعنا ريفيرونس نتاعو جي سي اس 12 ان 65 تي 12 امبير 650 فولت. دونك ما لقيناش باش نحاولو ناخدو موسفيت اخر كومباريو الكاركتيرستيك نتاعو اسكو نجمو ناخدوه ولا منجموش نستعملوه. دونك هذا الموسفيت دوريجين هذا باش ناخدوه اف كيو 13 ان 50 سي اف. دونك تشوفو لهني هكا التونسيون هذايا 500 فولت هنا 650 فولت. كورون بار كونتر 12 امبير في الدوريجين 15 امبير في الرومبلاسمون. الار دي اس اون دونك 780 مليون امبير لنا و 480 مليون امبير لهنا هكا. دونك دي بريمير في نجم يعدينا الموسفيت هذايا لارجمون سوبيريور. الحاجة الوحيدة هي في التونسيون لهنا 500 فولت مي حسب راينا دونك التونسيون تاعنا 230 الترناتيف توصل حتى 250 الترناتيف. بعد الباور ريدولسور ماناش باش نوصلو ل 500 ديجا لي كوندو دي فلتراج باش نلقاوهم في 450 فولت حاجه هكا. دونك نورمالمون سي لارجمون سوفيزون عدينا. دونك نثبتو في الكاركتيرستيك واحده بواحده. دونك كيف قلنا الفي دي اس 500 لهناك 650 كورون 12 7.6 لهنا عندنا 15 9.5. donc c'est largement nettement supérieur. يعني هيك ال VGS plus ou moins 30 كيف ال VGS plus ou moins 30. le courant d'avalanche 12 ampères يعني 15 ampères donc عدينا. le diode recovery DV sur DT c'est 4.5 volts par nanoseconde 4.5 volts par nanoseconde كيف peak recovery diode. donc تعدينا. حاجة أخرى باش نثبت فيها اللي هي الطون تي اون و تي اوف نتاعنا. تي اون و تي اوف باش نثبت لهني هكا تي اون و تي اوف. فوالا تي اون سي 60 نانو سيكوند ماكس لنا. تي اون سي 102 نانو سيكوند دونك هذا سي بلو رابيد. تي اوف كيف تي اوف عنا لهني هكا 270 نانو سيكوند لهنيكا 305 نانو سيكوند. دونك الموسفيت اللي باش نختاروه دو رومبلاسمون بلو رابيد في التي اون والتي اوف. شنو عندنا اخر نجم نشوفوها اللي هي ريفيرس ريكوفري تايم دونك 100 نانو سيكوند. ريفيرس ريكوفري تايم يعني هكا 900 نانو سيكوند. دونك نورمالمون لي بيس دو رومبلاسمون اللي لارجمون سوفيزونت نجم تعدينا ونخدمو بها. دونك باش نركبوها ونشوفو شنو باش تعطينا. دونك رجعنا. دونك هذه الكارت نتاعنا دونك نحيناها من التلفزة. الموسفيت اللي اخترناه باش نركبوه كما شفنا حسب الكومباريزون نتاعنا هو هذا. فوالا اف كيو بي اف 13 ان 50 سي اف. دونك باش نزيدوه على الرادياتور نزيدوه رادياتور كما هكا. دونك نحاولو نلحموه في بلاصتو.
لا لا. عنا زاد قلنا الفيزيبل هذايا المرة فاتت شفناه محروق، دونك فوالا الفيزيبل هنا فوالا الفيزيبل هذا دونك 3.15 أمبير 250 فولت، دونك كيف باش نحاولو نبدلوه، نحاولو نحيو من هناك البلاستيك هذه، شوفوه هذا نشوفوه هنا محروق، وهي يجيب المحروق. فوندي دونك باش نجربو نحاولو نلحمو خيط من هناك ونشوفو نلقاو الكاليبر هذايا نبدلوه 250 3.15 أمبير. دونك باش نحاول نلحم هذه قبل ونركب الرادياتور ونشوفو شنو تحصلنا. باش نحاولو نلحمو القطعة متاعنا دونك فوالا فوالا دونك معندناش كورت سيركوي ومرنا من الريقلة. فوالا هادي ديود تاعنا ريكوفرومون، فوالا ماشي من الريقلة الجيت دونك موجودة، فوالا من لنا موجود، فوالا تبقانا كان بيان سور فيزيبل هذا دونك فوالا دونك فوالا هذا دونك شوفي بون هذا عندي كونتينيتي من لنا كونتينيتي من لنا فوالا بعد الفلتر دونك هيك دونك باش تعدي على الفلتر يوصل لونطري من هنا النوتر لهنا السورتي كونتينيو منا نيجاتيف منا كونتينيو نيجاتيف دونك ما عنديش كور سيركوي لهنا ما عنديش كور سيركوي دونك نورمالمون توت اي بون دونك باش نرجعوها
فوالا. اي بون. دونك باش نرجعو في التلفزة ونتستيو ونشوفو شنو باش تعطينا كوم ريزولتا.